السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك حبيبتي؟ الحمد لله. شو اسمك؟ بدور قلفوز. بدور قلفوز، أهلا وسهلا يا بدور. شو اسم البابا؟ عمر. عمر قلفوز، أهلين وسهلين يا. بأي صف أنتي؟ صف خامس، نجحت على السادس. شاطرة بالمدرسة؟ كويسة إن شاء الله. شو حابة تطلعي بس تكبري؟ آنسة. آنسة؟ إن شاء الله. قد إيه عمرك يا بدور؟ 13. 13؟ ما في مشكلة. شو حابة تطلعي بس تكبري؟ آنسة. إن شاء الله بتكبري وتحققي اللي ببالك، تفرحي الماما يا رب.